pour bien comprendre c'est quoi cette technique, on va regarder pour la deuxième fois cette vidéo. نعمل share dans la page. Alors, c'est la distillation. Donc, séparer l'eau du sel, c'est l'eau de mer. L'eau de mer est un mélange homogène. Bien sûr, l'eau de mer, c'est l'eau salée. Alors, c'est un mélange homogène, solide, liquide. Le sel dissout dans l'eau. Pour séparer les constituants de ce mélange, on va faire la distillation simple. بيجي حدا بيقول لي يا استاذ طب احنا فينا نعمل chauffage. L'eau s'évapore ou le sel reste au fond du bécher. Oui, monsieur, c'est juste, mais pardon. Dans ce chapitre, la technique de séparation, le but, c'est de ne pas perdre l'un des constituants du mélange. يعني أنا ما بدي أخسر الأو. فإذا يعني on fait cette technique pour obtenir à la fin, pour récupérer à la fin les deux constituants de ce mélange. يعني بدي أرجع أحصل على الأو ونحصل على السل. Chacun à part. مفهوم؟ Oui. فإذا l'eau de mer est un mélange homogène. Dans un ballon à fond rond, on verse l'eau salée et l'eau de mer et on place le ballon ou bien dans ce qu'on appelle un chauffe-ballon. هيدا appareil موجود استاذ باللابوراتوار اسمه chauffe-ballon. Ou bien on peut mettre sur un bec بنسن. حنشوف الإيماج اللي موجودة بالكتاب كيف. هلا أنا بهمني استاذ il faut bien remarquer que se passe dans le ballon et durant cette technique. Alors, pour réaliser cette technique, on a besoin d'un ballon. Ça va? L'eau salée est en ébullition, commence à se bouillir. Il faut récupérer la vapeur d'eau qui ne contient pas du sel. Avec le temps, l'eau s'évapore. Donc, il faut obtenir ou réobtenir l'eau. يعني بدنا نلاقي طريقة استاذ pour ne pas perdre cette quantité de l'eau sous forme de vapeur. Qu'est-ce qu'il faut faire? Regardez, on a cette technique. هيدي التكنيك استاذ اسمها la distillation simple. رح ارجع اعمل اكسبليكاسيون بس لا يخلص هو يوصل التكنيك كلها رح نعمل لها اكسبليكاسيون كلها اون توتال. هلا هون عم بوصل وهلا حنشوف شو quel est le rôle de l'eau ici. Bonjour. Bonjour. فاذا استاذ ليكو هلا شو بده يصير عم بيعبي مي بقلب هيدا التوب ريفريجيرون. هلا حنفهم شو بده يصير في عنا هون لترجع تبين التكنيك كلها. فايسي on obtient c'est l'eau pure. بس لتبين كل التكنيك عندنا استاذ راح اعمل اكسبليكاسيون اون توتال. يا ok. طيب استاذ regardez qu'est-ce qu'on a ici. طيب اذا انا خليني اطلع من الشير سكرين افضل. يلا خلينا هون استاذ. Je pense c'est plus mieux. Monsieur, regardez ici. Dans le ballon, que se passe dans le ballon maintenant? Il y a
Vaporisation. Oui, il y a de la vapeur. Non, c'est quoi vaporisation? C'est-à-dire l'eau liquide, donc c'est le passage de l'état liquide à l'état gazeux. Gazeux. خلينا نمشي سوا استاذ étape étape. فإذا au début, après un certain temps, بصير في عندنا ébullition للأو salée. مين اللي حيتحول لغاز؟ الأو. فإذا الأو رح يطلع sous forme de vapeur. هي بقلب هيدا الكولون. واضح؟ Oui. إذا نحن استاذ بقلب البالون، شو عندنا كان بالأول؟ Eau salmine. Eau Eau salée. salée. Ça va? Eau de mer. Bon. Après un certain temps, la vaporisation a eu lieu. Donc, c'est quoi? C'est le passage de l'état liquide à l'état gazeux. La honte, fit question. Je pense c'est clair. Que se passe maintenant, monsieur? La vapeur passe dans la colonne et puis ici c'est fermé. La vapeur va passer ici. C'est quoi? Tube? Tube à essai? Non. Réfrigérant. Oui. C'est tube réfrigérant. On a déjà expliqué c'est quoi tube à réfrigérant. طيب استاذ التوب à réfrigérant هو مثل البيك. انا استاذ شكله لهيدا القلم هيك، هيدا كولون صح؟ شو في بقلبه لهيدا الكولون؟ Du bic. في بقلبه الانكر، وي؟ Oui. طيب وهيدا استاذ هيدا فيد. هيدا التوب ريفريجرون هو مثله نفس الشيء. انا عندي بالتوب ريفريجرون استاذ دو توب دو كولون، واحد من جوا مسكر والثاني انطور لا بروميير كولون. واضح كيف؟ يعني حارسم لكم اياها استاذ هون. انا عندي بالتوب ريفريجرون هيدا الكولون على الانتيريور وهيدا الدوزيام كولون في اوفرتور من هون كوم سا. فاذا استاذ الكولون على الانتيريور ما في اوفرتور للكولون اكستيريور، مسكر. ليش؟ من هون استاذ حيفوت في عنا الفابور دو. طيب هيدا الفابور دو استاذ مش لازم يرجع يتحول لليكيد لاو لاعمل له ريكوبيراسيون. فمن خلال هيدا التوب ريفريجيرون ليكو استاذ هيدي هون الاوفرتور وهيدي الاوفرتور. شفنا هون؟ هون في عنا الانتري دو لو فورواد. من وين جاي هيدي الاو؟ هيدي الاو دو روبيني. ما شفنا كيف وصل من الروبيني هيدا النبريج استاذ وفتح المي. فات عندي هون او دو روبيني وبتبلش استاذ تعبي اوتور دو لا كولون انتيريور. ما بفوتوا على الكولون انتيريور بس بضلوا حوالي استاذ. ليش؟ بور فير ريفوروادير لا كولون وبيرجع هيدي الاو سورتي. جو ريبيت. فاذا استاذ بقلب هيدا التوب ريفريجيرون في عندي هون الاو دو روبيني انتر ومن هون الاو سورتي. بس هيدي الاو انتري والاو سورتي هودي الاو دو روبيني انا وصلتهم لحتى يبردوا لي التوب ريفريجيرون لحتى الفابور استاذ بس يفوت لجوا لهون يصير ليكيد يتحول لليكيد وارجع اعمل له ريكوبيراسيون ابار. هي بس يفوت رح غير الكولور. انا رح احط روج. هيدا استاذ الفابور دو بفوت وين؟ بالكولون انتيريور. الباروا للكولون انتيريور فرواد لانه انا ديجا محوطه بالمي الاو دو روبيني. بصير هيدا الليكيد بيعمل هون شيء اسمه كوندنساسيون.
C'est quoi condensation? C'est le passage de l'état gazeux à l'état liquide. بيرجع بيتحول لليكيد استاذ وبيظهر من هون وبينزل وين الاو؟ هون. هيدا هون عندنا نحن الاو ديستيلي، يعني هيدا الاو بور يلي حصلنا عليه من خلال عمليه الكوندنساسيون او الديستيلاسيون سامبل. مين عنده سؤال؟ أستاذ نعم. يعني هن بالأول بفوتوا من فوق وبيظهروا من تحت؟ اني استاذ من هون، ريغاردي هون، وين عم تحكي عن الفابور دو ولا عن الاو فواد والاو سورتي؟ الفابور. الفابور ريغاردي طلعوا بقلب هيدا الكولون، هي عم برسمهم اون روج، بدهم يروحوا وين؟ ما فيش مسكره من فوق، بدهم يفوتوا على الكولون، على التوب ريفريجيرون. وي. فوتوا سو فورم دو لا فابور. بجوا استاذ انا ديجا عامل ريفرواديسمو من خلال او دو روبيني. هيدا الفابور بس يفوت على قلب الكولون انتيريور، الباروا هو فرواد. بنعرف استاذ، يعني بدي اشبه لكم اياها استاذ، لما نكون بالمطبخ والحدا عم بيطبخ بالطنجره، اذا برفع الغطا الطنجره ما بلاقي عليه فابور دو؟ وي. بس هيدا الفابور عامل شو؟ كوندنساسيون. نفس الشيء استاذ، هيدا الفابور على الباروا انتيريور للكولون لانه فرواد بس برجع بيتحول لليكيد. عشان هيك قلنا هون بصير في عندي كوندنساسيون، يعني سو لو باساج دو ليتا غازو على ليتا ليكيد. هيدا الفابور بيرجع بيتحول لليكيد ورجع نحصلنا وين؟ على الاو بقلب هيدا الايرلماير. فاذا في عندي دو ترانسفورماسيون. او دبو الاو بالبالون بيتحول لغاز لاقدر افصله عن السيل، فكل الكونتيتي للاو ابخي ان سيغتان تون فا سيفابورير. بترجع هيدا الفابور دو بقلب التوب ريفريجيرون بيتحول لليكيد et on récupère le liquide dans l'air la mer ici. Oui يوسف. أستاذ إذا حطينا طيب بدل المي حطينا لاغ بس بارد بيمشي الحال بيصير أو؟ يوسف ما عم بسمعك استاذ. أو ماء دولار بس بارد يعني مطرح من وين كيف بدنا نحط الاير فوغوا استاذ؟ من وين بده يجي هيدا؟ ما احنا بدنا نحطه ليوصل للكولون على الانتريور استاذ، مش الكولون اكستيريور للتوب ريفريجيرون. في دوزيام كولون الموجود جوا. يلا اوتر كيستيون. لا ما عم بحكي عن مطرح اللون اللي يوسف حبيبي عم بقطش الخط، اذا بدك اكتب لي الريبونس اللي لك على الشات. ما عم بسمعك بالمره، عم بقطش صوتك. اذا بدك اكتب لي سؤالك على الشات وانا بقرا استاذ. طيب autre que Youssef, y a-t-il de questions? نو. Non. فاذا استاذ هيدي التكنيك نحن بنسميها distillation simple. Durant cette technique, on va obtenir à la fin les constituants de ce mélange homogène hétérogène. ما بنخسر ولا constituant. رجعنا حصلنا على السيل بالبالون وحصلنا على الاو بقلب الايرلماير. Durant cette technique حيكون في عندنا deux transformations, deux changements physiques يلي هن vaporisation وcondensation. المطلوب بدنا نحفظ شو يعني vaporisation وشو يعني condensation. وين بتصير الفابوريزاسيون؟ dans le ballon. وين بيصير الكوندنساسيون؟ dans le tube réfrigérant. واضحة هيدي استاذ؟
واضحة يا أستاذ؟ Oui, oui. فإذا رح أعمل أنا Oui. je vais effacer tout ça pour continuer la vidéo et après on va expliquer sur le livre. يلا يوسف رح اقرا الكيستيون اللي لك بس لمحي وخلص. يلا فاذا شو بده يوسف عم بيسالنا اذا بدل المي اللي عم بتبرد الفابور نحط بارد بيمشي الحال. بس ما هو استاذ نحن من وين بدنا نجيب لهيدا الليغ فوروا؟ هيدا الهدف انه هون سي تري فاسيل à laboratoire bien de d'entrer من الاو روبيني. الاو دو روبيني هي او فوروا بتكون ما هيك؟ فهيدا الهدف. هلا اي شيء فوروا سافا سا مارش، بس انا وين بدي اجيب هلا اير فوروا؟ فهمت علي يوسف؟ يا راح عيد الاستاذ التكنيك هيدي من هون. اوكي مسيو سافا. يا حنعيدها من هون من لما بلشنا يعمل الاو commence à se bouillir. يا فاذا شفنا اساسا عم نوصلها على الاو دو روبينيه. بنحط اول وصله استاذ على من الجهه تحت دائما، والوصله الثانيه اللي هي السوق دائما الانتري دو لو من جهه تحت، والسورتي هي من جهه فوق. ومحل ما بتطلع الاو نحن بنحط المي هيدي سورتي على المجلى، يعني بتروح بالمجلى. هيدي نحن ما بدنا اياه، مش هيدا الفابور اللي عم بيطلع من تحت. شفنا كيف تعبى بالاو autour de la vapeur. هيدا الاو فوروا بتكون autour de la vapeur. هون بلشنا نعمل كوندنساسيون، فاذا بلشنا نحصل على الاو ديستيلي، يعني هيدا اللي كان فابور رجع صار ليكيد. Alors, l'eau récupérée est de l'eau pure. On l'appelle distillat. On va voir ça. Et dans le ballon, il ne reste que de sel. Alors, monsieur, regardez, à la fin de la distillation, le sel reste dans le ballon et l'eau distillée est récupérée dans l'Erlenmeyer. واضح؟ هيدي استاذ التكنيك اللي اسمها Oui. سافا. هيدي هي التكنيك اللي اسمها distillation simple. كيندا كيستيون. وي أستاذ لما تكون عم تتلوج مش بيطلع مثل هيك هواء أبيض؟ هيدا الهوا شو؟ وين استاذ؟ لما تكون عم تتلج لما تكون عم تتلج بيطلع هواء أبيض. استاذ هيدا مش هواء ابيض، هيدا مثل كانه فابور. اوكي هيدا الفابور اللي عم بيطلع من النيج، يعني مع الوقت بنعرف نحن انه الثلج بده يبلش ضباب. هيدا بيطلع منه. بس غير هيداك لما يكون في ضباب هيداك شيء ثاني استاذ. هلا بهيدا لا الضباب هو الضباب شيء ثاني، بس انه هيدا اذا عم تحكي انت عن الفابور دو نيج، وي هيدا انه النيج عم بيعمل ايفابوراسيون مع الوقت، يعني شوي شوي. يلا. Donc, la technique de séparation pour des mélanges homogènes solides liquides. نحن بس بالميلانج homogène رح نحكي عن السوليد liquide استاذ. Les techniques utilisées pour la séparation des mélanges hétérogènes ne permettent pas de résoudre des mélanges homogènes. فإذا التكنيك اللي استعملناه للميلانج hétérogène ne marche pas avec les mélanges homogènes. Alors, les chimistes cherchent des autres techniques. Alors, utilise des techniques basées sur le changement d'état physique de ce mélange. أول technique استاذ هو distillation simple. مطلوب مني استاذ، شو المطلوب مننا نحن؟ De 1. هلا الديفينيسيون للديستيلاسيون simple رح نعلمها بالكونكلوزيون. فإذا مطلوب مني الديفينيسيون
c'est l'activité 5. Page 32. مطلوب مني استاذ الشماء انوتي، بده احفظ هيدا ترمومتر، هيدا بالون، هون في عنا تيوب ريفريجيرون، هيدا ايرلماير. استاذ هون الديستيلا، مين هي الديستيلا؟ هي او سل ديستيلي. بقلب البالون استاذ شو بكون في عنا من الاول؟ او سالي. هيدي استاذ اسمها تريبيي، وهيدا استاذ اسمه باك بانسن. هون دايما من تحت هو الانتري دو لو، ومن فوق هون هو السورتي دو لو شود. ليش هو انتري دو فوروارد وسورتي دو شود؟ لانه استاذ هيدا الفابور يلي بده يفوت لجوا على قلب الكولون حيكون شود، فهيدي الاو هون على هيدي الاوفرتور، هيدي البارتي هون الفابور شود، فاذا الاو هون شوي بدها تسخن، فاذا نحن بنسميه هون سورتي دو لو شود. صفا؟ هيدي الشيما انوتي مطلوبه كمان، فاذا ديفينيسيون مطلوب احفظ الشيما انوتي. اي فيجور؟ 5. Activité 5. Oui, mais figure 12. Le figure 11, Oui. distillation fractionnée, ce n'est pas demandé. منه مطلوب استاذ الديستيلاسيون fractionnée. واضح؟ طيب. Oui. Maintenant, je veux répondre à cette question. Quel changement physique remarquez-vous lorsque le liquide entre en ébullition? إذا quel changement بدي أحكي عنهم؟ استاذ أنا رح أحكي عنهم en détail. رح أعمل تابلو مؤلف من 3 كولون. هيدا التابلو في بقلبه الماتيريال، يعني وين عم بيصير في عنا هيدا شونجمون فيزيك. شو اسمه هيدا الشونجمون او الترانسفورماسيون؟ ومن كل état à quel état؟ فإذا استاذ لو بروميير شونجمون أو لا بروميير ترانسفورماسيون فيزيك وين بتصير؟ وين عم بيصير أول ترانسفورماسيون يا استاذ؟ أستاذ الصوت عم بيقطع، شو بتعيد؟ طيب يلا رح أفصل الكاميرا. أوكي. استاذ la première transformation a lieu où? Dans quel matériel? Dans le réfrigérant. Non, أول شيء استاذ بالبالون. Que se passe dans le ballon? L'eau se transforme en vapeur d'eau. يعني c'est Oui, شو اسمها vapeur. changement? Vaporisation. Oui. C'est de quel état? État liquide à Liquide. l'état Gazeux. gazeux. Merci. Deuxième changement a lieu où? Réfrigérateur. Réfrigérant. Oh, Réfrigérant. girons. Oui. إذا هون نكتب tube. réfrigérant. شو اسم الشانجمون هون او الترانسفورماسيون شو سميناها؟ Gaz devenu l'eau. Donc c'est condensation. Chaque condensation, c'est le passage de l'état gazeux Gazeux à l'état liquide. À l'état liquide. liquide. واضح؟ Oui. Oui. Yalla, استاذ écrire ça sur le cahier. Donc, on demande de l'activité 5 la définition et on demande de quoi? Le schéma annoté. Non?
Monsieur. نعم. Monsieur. احنا كده هنعمل فيش سبلمونتير بدنا نكملها. بعدين استاذ بدي خلص explication aujourd'hui ou la semaine prochaine on va faire des احنا هنعمل فيش سبلمونتير. La semaine prochaine, écrivez maintenant. Yalla, dépêchez-vous. Pendant ce temps, je veux faire l'appel. راح اخذ l'appel استاذ. أحمد الأرى موجود، تيا طالب موجودة، حوراء زيدان موجود، رشا الصغير موجودة، رينا عطية موجودة، زهراء يزبك موجودة، علي رومية، علي رومية منه موجود؟ لا. فإذا عندي أستاذ هالكلمة شو هي يوتيوب؟ شو مبين؟ وين؟ تيوب ريفريجيرون. ريفريجيرون. هاد التوب. تيوب ريفريجيرون مكتوبة عندكم بالشماء استاذ. إذا علي رومية منه موجود. علي حجازي، علي حجازي كمان لا. أستاذ سافروا. عيسى سلمان موجود، فاطمة سأسو موجودة، كريم بلحص موجود، كوثر موجودة، كيندا موجودة، لميس موجودة، مايا سرور كمان موجودة، محمد سويدان موجود، ملك حجازي منا موجودة ما هيك؟ اوكي. هني سافروا. ملك حجازي وعلي حجازي سافروا. اوكي. ياسمين فتوني موجودة، نور أبو خليل موجود، يوسف السرور منه موجود. اوكي استاذ صح، عندي 4 طلاب منهم موجودين. طيب استاذ خلصنا نقل؟ وي. طيب فاذا استاذ بور لوندي بدنا ندرس بدنا نشوف هيدا التابلو نفهمه كثير منيح والشيما انوتي، وبدنا نروح استاذ بعد عندي الكونكلوزيون تحت
بالpage 34 أول point لعند la vapeur dégagée. La distillation simple est une technique qui permet de séparer les constituants d'un mélange homogène obtenu par la dissolution d'un solide dans un liquide. فإذا لما نذوب الملح بالأو هيدا عندنا موجود mélange homogène. فإذا بنعمل distillation simple. La distillation simple consiste en une ébullition. أول شيء بيصير في عندنا ébullition يعني vaporisation suivie de la condensation de la vapeur dégagée. نرجع بنعمل condensation la vapeur dégagée. Ça va, Esther? فإذا مطلوب الشماء أنوتي الأكتيفيتي 5 بدنا نقراها منيح نفهمها. مطلوب هيدا التابلو افهم وين عم بيصير كل شونجمون وشو يعني فابوريزاسيون وشو يعني كوندونساسيون ونحفظ الكونكلوزيون. يعطيكم ألف عافية أستاذ. ميرسي كتير على هيدي البريود الحلوة وإن شاء الله تنام بعمل ريسيتاسيون سريع وما نبلش نعمل اكزرسيس. بعد في عندي تكنيك صغيرة بحكي عنها لوندي. يلا بون جورني. Au revoir. يلا باي باي.